السطحية من التربة ونغمر أنفسنا في أعماق الأرض، حيث تكمن أسرار المياه الجوفية الخفية. لكن مع كل متر إضافي نحفره نواجه مجموعة جديدة من التحديات والفرص. الحفر لأعماق أكبر قد يؤدي إلى الوصول إلى مصادر مياه أكثر نقاء ووفرة. في العديد من الأحيان تكون المياه الموجودة في الطبقات الأعمق أقل تعرضا للتلوث وأكثر استدامة. ومع ذلك الحفر العميق يتطلب تقنيات حفر